السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين. الله يحميكم يحمينا يرزقكم يرزقنا. قولوا آمين. رجعت لكم شغلة طيبة كتير كتير ومشهورة ومعروفة وين ما رحتوا، وهلا صارت هون عالمية. صايرة هي الشغلة مسبحة والحمص كتير سهلة. فبتروحوا على السوق بدكم تشتروا علب حاضرة جاهزة، أو الحب، هذا الحب بيكون يابس، شايفين شلون؟ هذا بتقيموه بتحطوه بالمي، بتحطوا له معلقة صغيرة بكربونات الصوديوم، بتخلوها من ساعات 10 ساعات. عرفت شلون؟ بتنفش الحبات وبتطرى. بعدين بعد ما بصير هيك بتحطوها على النار مع مي جديده، بتحطوا لها معلقه بكربونات الصوديوم، شايفين شلون؟ شويه زيت وبتحطوها على النار. انتبهوا ما تطف معكم هيك شي ساعتين ثلاثه حتى تصير الحبه رايحه نيفه، يعني رايحه منوب. شوف شلون القشره راحت لك شلون ما احلاها. هيك بدها تصير. هلا هي بتتركوها تبرد. وبعدين شو بنساوي؟ بنساوي المسبحه. فانا كنت صغير كانوا يبعثوني روح جيب لهم صحن مسبحه من عند الحمصاني، فكان يساويها، ما كان عنده آلة كهرباء، فيساويها بالجرن، جرن الكبه. فهي الجرن او الهاون، هي ايده، هي عندنا هي واعه. فهلا بدي اساوي الحمص انا هون مثل ما شفته للحمصاني وقت كنت صغير شلون يساويها على اصولها. فهي عندكم الحمص بتصفوه طبعا من ميته، شايفين شلون؟ قد ما بدكم بتساوي الحمص المسبحه راسا تازه. بدكم طحينه، بدكم حمض، بدكم ملح، كمون، مي بارده مثل ما شايفين، مي بارده حاط لنا ايس، وبدكم سنتوم مطحون. هلا شو بنساوي؟ بناخذ التومات بنحطهم بالواعه هاي، بنضيف لهم. انا ايدي مغسولين هو، لا تقولوا تعبوا علي، تقولوا ليش ايدي هيك عم بشتغل بايدي. انا ما بحب، ما بقدر اشتغل بالكفوف، فايدي مغسوله. كل شيء بحب اشتغله بايدي، وغسله طبعا قبل وبعد. هاي تومات بحط لهم شويه حمض، بنفعوس هون، بندقهم مثل العالم كتير لحتى يروح نيفا. بعدين بنحط الحمصات بلا المرقه تبع هون، شي بده يطلع يعني علبه، يعني 1 باوند، يعني نص كيلو. بندقهم لحتى يصيروا هريسه مهروسين رايحين نيفا يعني. هدول تازه لا علب ولا يحزنون، هدول من عندكم انتم بتساوون ونطقطق. السلام عليكم. انتم هيك بندقدقهم حتى يصيروا مثل المعجون. لا تضوجوا على جيرانكم، ها اوعكم ها، بعدين بشكونا. لا تحطوا لهم شويه طحينه، يعني معلقه كبيره طحينه، وتموا بتخلطوها بايد الهاون او الجرن. شايفين شلون معجون صار؟ ولا احلى منه. هاي على اصولها قبل ما يكون في ماكينه. هلا بتحطوا لها شويه كمون، معلقه صغيره او نص معلقه صغيره على حسب شو بدكم، وشويه ملح، نص معلقه لمعلقه صغيره، وتموا بتخلطوا. اذا لقيتوها ناشفه شوي تحطوا لها ميه بارده. بعدين بالاخير بتحطوا لها على وشها زيت وبقدونس وبابريكا. حطوا لها شويه مي بارده حتى تطرى شوي. بدوها بدها طحينه، نحط لها شويه طحينه ثانيه خليها تكشف لونها. معلقه ثانيه. قلت لكم بدوها معلقه نظيفه، لا ترجعوا نفس المعلقه على الصحن، معلقه ثانيه استخدموا. ذكرتني بايام زمان الله. يلا هلا على صحن التقديم. زينهم بحمص، بقدونس، بابريكا وزيت وطحينه، وقدامهم نعناع تازه من الجنينه هلا جبناه. وهي بندوره ما احلاها من برا من الجنينه. شوف ما احلاها، الوان مختلفه، تاخذها رايحه نيفه مستويه، ريحتها بتذكرني بايام زمان ببلادنا. ان شاء الله الله يديم نعمه علينا يا رب وعليكم. سكبناها مثل ما شايفين. هلا شو بنساوي؟ بنحرك المعلقه هيك للنص، بنجيبهم كلهم على النص، بنساويها مثل تله هيك شويه. بعدين بنجيب المعلقه من النص بنكبسها. نحن عم ندور الصحن حتى نكبس عليها وتفرد بالصحن. شايفين ما احلاها؟ خلصت. هلا بتزينوها بحمص، ايدي انا نظيفه، بقدونس كمان بصير ومغسول. مشان بابريكا هلا ايدي انا مبلوله شوي بعد ما غسلتها، فبل شويه شوكه بحطها بالبابريكا. شايفين شلون صار محلاها؟ هيك وهيك وهكذا وهيك، وصارت ولا احلى منها. بعدين بحط لها شويه طحينه، ديروا بالكم شوي شوي صغيره بس عدول مدار الصحن. اخر شيء الزيت دور مداير الصحن. قدموها مع الخبز العربي، مع احلى نعناع، مع بندوره تازه. ان شاء الله تعجبكم. تدعوا لنا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.